اثناء صعود الماركت في اللو ريزيستنس ليكويديتي ران، دايما اثناء اللو ريزيستنس ليكويديتي ران هتلاقي الماركت بيسيب لك. النهارده هتكلم عن الفرق ما بين الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران واللو ريزيستنس ليكويديتي ران، ولكن خليني اجيب لك تسلسل الاحداث من البدايه. الساعه 4:12 انا بعت على جروب التليجرام وقلت النهارده السوق هيكون خالي من الاخبار، خليك حذر جدا وانت بتتداول، لان الماركت هيميل ان هو يكون ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران اثناء جلسة نيويورك. اما بالنسبه للبرايس اكشن، فالبرايس اكشن ده خاص بيوم 25/2/2026. بعت على جروب التليجرام المنظر ده وقلت اللي انت شايفه ده هو عباره عن لو ريزيستنس ليكويديتي ران ولا هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. طبعا لقيت اجابات كتير غلط. في ناس كانت شايفه ان النهارده الجلسه كانت ماشيه في لو ريزيستنس ليكويديتي ران، ولكن انا هتكلم عن موضوع الهاي ريزيستنس واللو ريزيستنس ده بشكل مفصل، ازاي تفرق ما بينهم وامتى تكون حذر وامتى بتاخد اي تريد. طبعا ده مش انفيتيشن ليك عشان تخش جروب التليجرام. جروب التليجرام معمول فقط عشان الناس كانت بتطلب مني ان هي عايزه تكون ليها الاسبقيه في ان هي تشوف الفيديوهات، فبالتالي دي مش انفيتيشن عشان تخش جروب التليجرام. ده شيء رقم واحد. تاني شيء، انا متاكد ان المعلومات اللي عندك عن الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران هي معلومات خاطئه تماما، لان انا بشوف ناس كتيره جدا بتتكلم على الهاي ريزيستنس واللو ريزيستنس من حيث القمم. يعني ناس كتير تشوفها حاطه لاين وتقول لك ان ده عباره عن هاي ريزيستنس، او حاطه لاين هنا وتقول لك ده عباره عن لو ريزيستنس. الكلام ده غلط. مفيش حاجه اسمها هاي ريزيستنس عباره عن قاعان ما اتضربتش، او هاي ريزيستنس عباره عن قمم ما اتضربتش. خليني ادخل بالموضوع بشكل مفصل وخليني اشيل الحاجات دي. طيب، في البدايه عشان تعرف كويس انا فين، انا هنا على الناسداك على فريم ال1 مينت تايم فريم. بعت على جروب التليجرام وقلت ان انا بالنسبه لي عندي انترست كبيره جدا، لان السعر ياخد القاعين اللي موجودين هنا والقاع اللي موجود هنا، ومن بعديها السعر يعمل اللي يعمله. طيب ليه انا فكرت بالطريقه دي؟ بكل بساطه لان السعر كان ماشي في بريميوم ديليفري زي ما انت شايف من بدايه اليوم. طيب ايه الليفلز اللي موجوده هنا دي؟ بكل بساطه على فريم الاربع ساعات زي ما انت شايف انا عندي هنا فير فاليو جاب سلبيه على فريم الاربع ساعات. اوريدي السعر كان وصل لها هنا اثناء الافتتاح. طيب تاني على ال1 مينت، لو تاخد بالك السعر اثناء الافتتاح وهي دي شمعه الافتتاح، كان لازم السعر بالنسبه لي ياخد الريلاتيف ايكوال لو اللي موجودين هنا وياخد القاع اللي موجود هنا، ومن بعدها السعر يكمل في اتجاه تكوين الديلي كاندل. طيب الديلي كاندل كانت هتكون ماشيه ازاي؟ الديلي كاندل كانت هتكون ماشيه في شكل بولش. طيب انت عرفت ده منين؟ بكل بساطه في التحليل الاسبوعي على الديلي تايم فريم، كنت قلت في اخر تحليل اسبوعي ان انا عندي هنا السعر متفاعل مع الاوردر بلوك اللي موجود بالمنظر اللي انت شايفه ده. لو تفتكر في التحليل الاسبوعي الاخير قلت لك طول ما السعر ما بيعملش اي اغلاقات تحت ال 50%، الليفل اللي انا بشير اليه دلوقتي ده بالنسبه لي انديكيشن على ان الماركت مايل ان هو يكون بولش او الماركت يتحرك بشكل ايجابي. لكن هل انا لازم اتريد في اتجاه الديلي كاندل؟ اكيد لا، انا ممكن اتريد الانترا داي فولاتيليتي. طيب ده كان هيحصل ازاي؟ لو نزلت على ال1 مينت بالشكل اللي انت شايفه ده، هتلاقي ان انا عندي هنا كان سيل سايد ليكويديتي، عندي سيل سايد ليكويديتي. اثناء الافتتاح كنت حابب اشوف السعر يوصل للجاب اللي موجوده هنا واستنى اي انتري موديل انا هستخدمه استهدافا للقيعان اللي موجوده هنا. باي ديفينيشن انا عندي الشمعه اللي موجوده هنا، لاحظ ان السعر هنا اخد اخر سوينج هاي بالشكل اللي انت شايفه ده. خليني اعمل لك زوم. دي اخر سوينج هاي كونها السعر داخل الليفلز بتاعت الجاب السلبيه اللي على فريم الاربع ساعات. في حاله ان السعر كان كسر نطاق الشمعه اللي موجوده هنا واغلق، كنت هستنى اي ريتست واستعمل الشمعه اللي موجوده هنا كبريكر استهدافا للسلسايد اللي موجود هنا والسلسايد اللي موجود هنا. لو السعر ما كانش اداني اي انتري اقدر استخدمها هنا كبيرش كونديشن للقاع اللي موجود هنا والقاع اللي موجود هنا، بكل بساطه كنت هستنى السعر ياخد القاعين اللي موجودين هنا واستنى اي بولش فير فاليو جاب تتكون استهدافا للقمه اللي موجوده هنا. دي كانت النهارده بالنسبه لي شروط الانجيجمنت او شروط المشاركه. لكن زي ما انت شايف السعر كان صاعد بقوه للاعلى بالشكل اللي انت شايفه ده، والماركت مشى في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، وهو ده موضوع فيديو النهارده. طيب ليه انا ما فكرتش ادخل لونج في الحركه اللي موجوده هنا؟ بكل بساطه الماركت ماشي بيوفر لي باي سايد ديليفري بدون اي تصحيح.
طيب عرفت منين ان هو بيوفر لي باي سايد ديليفري؟ بكل بساطه الموضوع مش محتاج اي تعقيد، انا بتداول فوق الميد نايت اوبننج، وبالتالي الماركت موفر لي بريميوم ديليفري، وبالتالي اثناء ما الماركت ماشي في بريميوم ديليفري ما ينفعش ادخل اي صفقات لونج الا في حاله ان انا شفت ستوب هانت حصل باستهداف القاع اللي موجود هنا او القاع اللي موجود هنا. ده الحاله الوحيده اللي تخليني ادخل لونج مع الماركت. ما دون ذلك انا كنت هفضل ان انا ادخل شورت من الجاب السلبيه اللي موجوده على فريم الاربع ساعات استهدافا للقيعان اللي موجوده هنا، ولكن كان ناتج عن حركه الماركت بشكل بريميوم. زي ما انت شايف الماركت ابتدى يميل ان هو يمشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي رن. اي حد كان بيحاول يدخل لونج النهارده انا بوعدك ان الستوب بتاعه اتضرب بكل سهوله. ليه؟ لان في حاله الماركت اتحرك بالشكل اللي موجود هنا بدون ما يعمل ريفير للقيعان اللي موجوده هنا، الكلام ده الناس بتدفع عليه فلوس، الكلام ده لازم يتسجل ولازم تكتبه. في حاله الماركت صعد بالشكل اللي انت شايفه ده بدون ما يعمل اي ستوب هانت، دايما الماركت بيميل لو هو هيمشي في وان سايد او في اتجاه موحد وهو الاتجاه الصاعد، الماركت دايما بيميل ان هو يمشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي رن، وخصوصا ان انا ما عنديش اخبار. طيب ايه الهاي ريزيستنس ليكويديتي رن وايه اللو ريزيستنس ليكويديتي رن؟ الهاي ريزيستنس ليكويديتي رن بكل بساطه هي معناها ان الشموع تشارك الرينج بتاعت الشموع اللي قبليها. بمعنى خليني اديك مثال بسيط، انا عندي هنا هاي وعندي هنا لو. لاحظ اثناء ما الماركت كان بيحاول ياخد القاع اللي موجود هنا، لاحظ الماركت عمل ايه؟ الماركت اتريد للجاب مره، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، ومن بعدها الماركت نزل بشكل اجريسيف. الحاله دي اللي بيحصل فيها ان الماركت يشارك كل رينج الشموع. خليني اوريك، عندي هنا شمعتين صاعدين بالمنظر اللي انت شايفه ده، شمعتين تانيين لازم يعادلوا نفس الرينج الصاعد اللي موجود هنا. نفس الكلام بيحصل هنا، شمعتين صاعدين بيعادلوا رينج الشمعتين الهابطين اللي موجودين هنا بالشكل اللي انت شايفه ده، ومن بعدها يحصل معادله للرينج ده بالكامل. لاحظ اثناء الصعود اللي حصل هنا برضو الماركت عمل اوفر للباي سايد ديليفري وعمل شيرنج او عمل مشاركه للرينج الهابط اللي موجود هنا للرينج الصاعد اللي موجود هنا. الحاله اللي انت شايفها دي اسمها هاي ريزيستنس ليكويديتي رن. هاي ريزيستنس ليكويديتي رن معناها ان السعر بيواجه صعوبه او بيواجه مقاومه في الاتجاه الى السيوله. طيب انا عندي السيوله هي موجوده تحت القاع اللي موجود هنا، خليني اوريك، خليني اعمل بول. لاحظ القاع اللي موجود هنا السعر خد قد ايه عشان ينزل يضربه بالشكل اللي انت شايفه ده. دي اسمها الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران مش عباره عن قمم، مش عباره عن قيعان. طيب ايه الحاله اللي عكسها؟ الحاله اللي عكسها اسمها لو ريزيستنس ليكويديتي ران. اللو ريزيستنس ليكويديتي ران معناها بكل بساطه ان الماركت يعمل لي اوفرنج للجاب. لاحظ شايف الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، دي جاب ايجابيه. لاحظ السعر كون لي الجاب هنا 1 تاتش، سكند تاتش، الماركت زي ما انت شايف صاعد بقوه للاعلى. طيب هل الماركت بالنسبه لي النهارده كان ماشي لو ريزيستنس وهاي ريزيستنس؟ اكيد لا، الماركت كان ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. مش معنى ان انا شفت 3 شموع او 4 شموع او 5 شموع او 10 شموع، ما تنساش ان انا هنا بتكلم على ال1 مينيت تايم فريم. فانا عندي جلسه نيويورك تبدا الساعه 9:30 تنتهي الساعه 11، ده لو انا هتكلم على جلسه نيويورك الصباحيه. طيب الجلسه دي مدتها ساعه ونص بما يعادل 90 دقيقه، فمش معقول عشان 10 دقائق ولا 15 دقيقه من ال 90 دقيقه بالكامل كانوا جايين في حركه وان سايد، ده معناه ان الجلسه كانت ماشيه لو ريزيستنس ليكويديتي ران. لا، لان بكل بساطه الحركه اللي حصلت هنا ده في حاله ان السعر كان هينزل ياخد القيعان اللي موجوده هنا والقاع اللي موجوده هنا، ده كان بالنسبه لي عباره عن جود سوينج او حركه فيك عشان الماركت يبتدي يعمل رول اوفر ويمشي في الاتجاه المعاكس استهدافا للقيعان اللي موجوده هنا. لذلك عشان تفرق ما بين الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران واللو ريزيستنس ليكويديتي ران لازم تفهم كويس الكونديشن بتاع الماركت. هل الكونديشن ده قابل للتداول ولا هو غير قابل للتداول؟ طيب ده كده الكلام النظري. طب الكلام العملي ازاي ابقى فاهم الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران بشكل بسيط؟ بكل بساطه لو انت قدامك ماركت كونديشن الشموع فيها بتشارك الرينج بتاع الحركه بتاعتها زي ما انت شايف كده هنا، ده عباره عن الماركت بيشارك الرنجات اللي موجوده هنا بتاعه الشموع داخل نطاق الشموع السابقه، اذا انت هنا في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. لو انت لقيت الماركت بيبقى موجود داخل البي دي اري وات ايفر هو ايه، كان انفرجن فير فاليو جاب، كان بيرش فير فاليو جاب، كان بولش فير فاليو جاب،
طول ما الماركت بيعمل شير للرينج بتاع نطاق الجاب، اذا افهم كويس انت هنا في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. طيب بالنسبه لللو ريزيستنس ليكويديتي ران، بالنسبه لللو ريزيستنس ليكويديتي ران زي ما انت شايف السعر بيلمس البي دي اري مره، الثانيه يبتدي يصعد، يعمل لي اوردر بلوك، الماركت ينزل يتريد لي شمعه واحده بالشكل اللي انت شايفه ده ويبتدي يصعد. واثناء الصعود واثناء الحركه بتاعت الماركت، ركز الكلام ده مهم، اثناء صعود الماركت في اللو ريزيستنس ليكويديتي ران دايما اثناء اللو ريزيستنس ليكويديتي ران هتلاقي الماركت بيسيب لك الجابات دي بشكل فاضيه، الماركت مش هيعبي لك اي جاب بيكونها، كل الجابات اللي هتشوفها اثناء الحركه بتاعه الماركت دايما بتبقى فاضيه، على عكس الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران اي جاب لازم الماركت يعمل فيها شيرنج ولازم يرجع لها اكتر من مره. اتمنى الموضوع يكون كلير، اتمنى الموضوع يكون بسيط، اتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.